إن التقوى يا عباد الله أن يجعل العبد بينه وبين عذاب الله وقاية. إن التقوى يا عباد الله أن يخاف العبد اليوم الذي يرجع فيه إلى الله عز وجل، الذي يلقى فيه عمله، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. إن التقوى يا عباد الله أن يعمل العبد بما يحب الله على نور من الله يرجو ثواب الله، وأن يترك معاصي الله على نور من الله يخاف عقاب الله. إن التقوى يا عباد الله، إن التقوى يا عباد الله أن يكون العبد وقافا عند حدود الله عز وجل. إن التقوى يا عباد الله أن يكون العبد حريصا على أن يراه الله حيث أمره وأن لا يراه حيث نهى. إن التقوى يا عباد الله أن تخرج نفسك من طاعة هواك إلى طاعة مولاك، أن تخرج نفسك من طاعة هواك إلى طاعة مولاك. إن التقوى يا عباد الله أن لا تحتقر ذنبا لصغره، وإنما تنظر إلى أنك به تعصي الله عز وجل. خل الذنوب صغيرها وكبيرها فهو التقى، واصنع كماش فوق أرض الشوك يحذر ما يرى. لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى، لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى.